اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. جبنا لكم راس الكلب هذه، راس الكلب هذا ومش راس تاع كلب. افتح لي واش فيها سبيق هذه الحية هذه؟ بصح زين الله يبارك، فيها موتور طيوطا، فيها شوية تاع رتوشات هكذاك على بر. إيه. حيه واحدة اخرى كاع. اقبض لي القهوة حبايبي تشوف، وقابلني على 207 تاعك ذاك تشوف. سهلة. لا سير طلعوه، سير طلعوه. تخليها ولا تدي هذه؟ تشوفوها وطلعها عندك واني هنا ساكن. تراك نافوس هي خلاص خليها انا هذه. وراه حبيبي كانت على الاخضر ديك ماشي يبيع فيه. المكسوب هاي كاينه هذه، كاينه هذه، هاي كاينه هذه. 84 موتور مجمع. ايه موتور زين. batterie قصقيه تاع ميل يا ربي ذل. نجايكم نجايكم نجايكم. خيرات الداخل ثاني زينة. هذه تركب نسيبتك هنا اللي تساع الله يبارك. خيرات الله يبارك. زينة كريسه ما شاء الله. البيع ب 75 مليون. البيع 75 برك. وفيها المساعدة. فيها المساعدة. 75 مليون وفيها المساعدة. هاي ولا كيفها يا ابن عم؟ هي كريسه زينة لاباس بيها. اغزر الخيال تاعها زين. فيها البراشك برك قال لكم. ايه قال لكم فيها البراشك ميكانيك زين. ميكانيك مريقل ماشي 200. صح هي مريقل. الاخضر هذه راه عندك ياك. عيطوا الاخضر عليه، هذه راه عند الاخضر. المهم راه عندنا في ال parc، اللي عول يجي ولا نعيطوا له في اي لحظة. هيا روح ليه. 207 فيها pare-chocs مسبوق. فوق ال pare-chocs حيه ما فيهاش. افتح لي capot نطلع المحرك. وش نوع المحرك؟ هيا هابطوا علينا رانا نصوروا ذاك. هبطوا يا ربي يحفظهم ان شاء الله. شحال ماشية؟ مقلفه تحت الفوق كاع. ايه مقلفه زينة الله يبارك. خيرات الله يبارك، ربي يحفظكم ان شاء الله. قاو شنو هي مش مقصوده نهار اليوم تاع اشتراك عارف ما عندنا ما نقصلو حنا، اللي كاسب ما يخسرش واللي يدير السوق هذيك حاجة واحدة اخرى. اشرب خاي واشرب. افتح capot افتح. هي افتحوا افتحوا. هذه قال لكم فيها pare-chocs avant مسبوق برك. هذا قول مولاها. قول مولاها قال لكم فيها الاخر، فيها moteur VTi هذا. هاي اعطيني رقمك حبيبي. 06 59 59 57 57 88 99 99. عيطوا له قال لكم نبيع ولا نبدل. essence moteur VTi 2012. شحال راه ماشي قلت لي؟ ماشية 300,000. عيطوا لمولاه راه انسان زين. هات لي قهوتي، اعطيني قهوتي شوف. ايه 2012 جي داير الماء تاع جي دوز مقلاش. هيا ابني خيرات الله يبارك. صلاة النبي. هاي عيطوا له ربي يحفظكم. وراها مول هذه شحال هذه؟ ايه سبيقه ما فيهاش 96. خيرات الله يبارك. ثاني خيرات. اللي قال لكم السوق اقضي صوالحك، اشتري وحده كيما هذه ارفد فيها كرعيك نهارات فرج ربي. طاح السوق رانا طايحين معاه. كي تعود عندك سيارة وتقضي في صوالحك ودير مقاطعه حاجة زينة، بصح حتى دير مقاطعه وتكري في clandestin. شحال هذه الاخضر؟ شوف شوف الحية اللي تخربش هذه. هذه 35 مليون، هذه 35 مليون. تاع من هذه؟ من راك جاي؟ شحال سمت هذه؟ عطاكم 30 وراك ساكن؟ راك لا لا اعطيني رقم. 05 50 37 60 69 مازوت النف simple. ايه الله يبارك. اي هذا عيطوا له عليها ثاني. واش عطاوك 30؟ هذه عطاو له 30 مليون. راهي في الشلاله عيطوا له يبدل ويبيع. صح. روح ليه. شنو يا هذه كليو تاع من هذه؟ quatre portes هذه. شحال سمت هذه؟ essence ولا مازوت؟ وهذه قاعدة ولا رايحة الشيخ؟ حجيله. ايه الناس حجيله، الناس حجيله والشويه دهموا حجيله يضربكم بالشواء. قال ما شتيتو. لا لا شواء واش دعوه تاع ايه خيرات. تشري كراريسه كيما هذه ياك وتقعد تتفرج في الفيديوهات. قال يا ودي السوق طلع السوق هبط، وراك راكب في وحده كيما هذه تقضي صوالحك ولا كيفاه؟ هذه هي يطلع السوق ما تشريش يهبط راك معاه. لا لا هذا الاخرين ما يهبطش ما يطلعش السوق تاعهم. هذو راهم ما يزيدش السوق تاعهم ما ينقص. اروح ليا ساميني حبيبي سامي وراه. اعطيني رقمك خويا زيد اعطيه لي ناسي. 0 07 72. 07 72. اشرب حيوان. بسم الله. 72 هي. 15. 15. 63 50. 63. 50. 50. قولوا لا 50. الله يحفظكم ان شاء الله ناس حجيله، تحياتكم. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه عطاونا 31، هي وين deux portes، هذه ب 17. المهم الخريدات هذول عندنا، ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.